السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، مزيانين بخيرين هانيين، كي دايرين مع الصحة؟ تبارك الله خوتي الجزائريين سكان المغرب العربي، التحية فلسطين، عاش الشعب الفلسطيني العظيم. اخوتي جيت اليوم نعطيكم واحد المعلومة على حسب بعض الاخوان كيصيفطوا لي في واتساب، كيقول لك كنخرجوا نصيدوا بالطير، ولكن بوعميره يا اما اللي كيقتلوا له يا اما كيهدو ما كيخليش يصيد على خاطرو، وكل واحد كيفاش كيعاني مع بوعميره. واليوم جبت لكم واحد الطريقة سهلة مهله، واحد الحل بسيط، تبعوا معايا خوتي من الاول حتى الاخر ونعطيوكم هذه المعلومة هذه ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندنا جوج حجرات عندنا، الصندوق، عندنا هذا الصندوق هذا، مزيان، ها الحجم ديالو تا هو مزيان. كنجيو هنا كاينه كنديروا واحد الحفرة، كنجيبو الطير ديالنا، ها هو الطوير ديالنا مزيون، ها هو كنحطوه هنايا. كنجيبو هذا الصندوق كنحطوه عليه هنايا، كنردو التراب، ها جوج حجرات هادو هما كنكاليو بهم هنا. كنجيبو هاد الربيعات هادو هما كنديروهم هنايا. بحال هكا ايوا ها الطوير ديالنا محمي، بوعميره ما عندو كيدير له، محمي نهائيا. ايوا خوتي دعمونا وكنشكركم على الدعم ديالكم لينا في هذه القناة، ما تنساوش abonner والاشتراك وما تنساوش like، والتحيه الجزائر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.